السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مبروك رمضان، الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة وطول العمر وباش ما تمنيتو إن شاء الله. بغيت نشكركم بزاف وسمحوا لي غبت عليكم، غتكون شي 3 سنين هادي ما بقيت درت شي فيديو. المهم بغيت ندير هاد ال reel اللي صغير، وبغيت نشوف ان شاء الله المتابعين اللي باقيين متابعين الفيديوهات، اللي يعني ما كرهونيش نرجع نعاود ندير معكم فيديوهات ان شاء الله. باش ما كان خليو لي التعليق ان شاء الله باش نشوفوه ونشوف شحال من واحد باقي معنا، ونتمنى لكم هاد رمضان دوزو بالصحة والسلامة والعافية وباش ما تمنيتو ان شاء الله، والله يسهل الجميع.